السلام عليكم اخوان، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ومبروك عليكم. حان موعد تسليم مفاتيح الشقق ديال الجوامعيه اللي جاو كيتواجدوا بمدينة الدار البيضاء اناسي. شوفوا معايا الاشغال سالات كلها ما شاء الله الاخوان، والشقق تبارك الله داروا لهم واحد الصباغه اللي من على برا اللي عطاتهم واحد الجمالية اللي هي زوينة بزاف. شوفوا معايا الصباغه من على برا اللي داروا كيفاش دايرة، صراحة زوينة. ولكن لحد الان بالنسبة للمحلات التجارية بزاف ديال الناس كيتواصلوا معايا كيقول لك المحلات التجارية واش للبيع واش للكرا، كنقول لهم ودي الله اعلم. سولت كل واشنو كيقول، شي كيقول لك الكرا، شي كيقول لك البيع، كل واش كيقول. ولكن الموضوع ديالنا ديال اليوم هو الشقق، ان راه ال finition من الداخل، الكودرون، المهم الاشجار، كلشي سالا، الاشغال انتهت. دابا حان موعد تسليم مفاتيح الشقق ان شاء الله. دابا في هاد شهر 5 ان شاء الله صافي قال لك اسيدي كلشي غادي ياخذ السويرتات ديالو. هذا هو اللي مهم الاخوان. والصراحة بالنسبة للموقع ديال هاد الشقق راه جاو في واحد الموقع اللي هو زوين، اللي ما عرفهمش راه جاو كيتواجدوا بمدينة الدار البيضاء في اناسي حدا مسجد الاندلس. هاد الشقق هادو المهم اتفقوا الساكنة وسموهم اقامات الاندلس. المهم هاد الشقق هادو راه اتفقوا الساكنة وعطاهم واحد السمية اللي هي زوينة، اقامات الاندلس. شوفوا معايا تبارك الله، صراحة يعني الشقق زوينين ما شاء الله. وحتى دابا ما قدرتش ندير لكم شي فيديو من الداخل، يعني دخلت بزاف ديال الشقق من الداخل، صراحة فصلتهم زوينة واعرة ما شاء الله الاخوان. المهم وعندي شي معلومات بان راه غادي يبداو في الشطر الثاني هنا في اناسي، وعندهم شي projet اخر عاوتاني غيبداو فيه البني تا هو في الازهر. قال لك اسيدي هادشي هادو هما المعلومات اللي عندي لحد الان. قال لك شي projet اخر في الازهر تا هو غادي يبداو فيه، وديال الازهر بان ليا واقيلا غادي يديروا فيهم 3 البيوت، صالون، كوزينه وجوج ديال الحمامات. هادو هما المعلومات اللي عندي، ولكن المعلومات لحد الان ما صحيحاش. مبقاش غيكون شي جديد غادي نبارطاجي معكم معلومات. بالنسبة للناس اللي كيبحثوا باغيين يشريو في هذا المشروع، المعلومات اللي عندي بان المشروع راه ساهله، ما بقات فيه حتى شي حاجة للبيع، ولكن تقدروا تشوفوا في البيرو الا لقيتوا شي تنازل. اما بالنسبة للناس اللي باغيين يشريو شقه وما عندهمش الحق يشريو في السكن الاقتصادي، تواصلوا معايا، راه عندي شقق للبيع هنا بمدينة الدار البيضاء في اناسي حدا الشارع محمد الزفزاف، ملي كيدوز ترام طوبيس طاكسيات. ونبدا لكم بواحد الشقة اللي جا الموقع ديالها زوين في اقامه نجمه سيدي مومن، مصلوحه مشمشه كلشي. اللي بغى الفيديو ديالها يتواصل معايا في واتساب، ارسل ليه الفيديو ديال هاد الشقة ديال البيع ديال النجمة. جات في الطابق الثالث، فيها صالون، جبيوت، كوزينه، دوش وطواليط عزكم الله. صاحب الشقة كيطلب فيها 36 مليون والثمن قابل للتفاوض. كما كتعرفوا النجمة راه موقع زوين. عندي شقه اخرى للبيع في اليونس دارنا حدا محطة ترامواي النسيم في الطابق الاول، حتى هي عندي الفيديو ديالها. اللي بغى الفيديو ديالها يتواصل معايا في واتساب. الثمن ديالها 31 مليون، ويقعد شوية مولاها في الثمن. حتى هي فصالتها زوينة، الموبل نقي، فيه كاميرات، قريبه للمدارس، محلات تجارية، المسجد، كلشي قريب لكم. وبالنسبة للناس اللي كيشحم واحد دابا هنا طلب ليا الكرا في هاد البلاصة، هاد المشروع جديد، عرفتي شحال واحد تبارك الله موصيني على الكرا، يعني مع جاو قراب من الطرام وهادي. بالنسبة للناس اللي عندهم الشقق ديالهم هنا شارينهم وباغيين يكريوهم، يتواصلوا معايا في واتساب وصافي، ونبقاو مع بعضياتنا، يعني مكونيكتين مع بعضياتنا. لقيتي تسلم السويرتات ديالك نجيب لك الكاري، نجيب لك يعني عائلة، يعني راجل ومراته، ناس خدامين، كلشي مرحبا. ولا عندك شي عقار تا هو للبيع، تواصل معنا، عطينا معلومات على العقار اللي عندك. راه كنخدم على جميع انواع العقار وفي جميع مدن المغرب. عندك فيرما، بقعة ارضية، الشقة باغي تبيعها، جميع انواع العقار، محل تجاري باغي تبيعه او تكريه، المهم ال clients موجودين. هادشي اللي كاين. بالنسبة للاخوة اللي كيبحثوا دابا الان باغيين شقه للكرا تكون قريبه للطرام، عندي لكم شقه للكرا في اليونس دارنا، اليونس دارنا ديال اناسي قرب محطة ترام نسيم في الطابق الثالث. اللي بغى الفيديو ديالها يتواصل معايا في واتساب، ارسل ليه الفيديو ديالها. مصلوحه الشقة زوينة، ثمن الكرا ديالها 1800 درهم الشهر، شهر كرا، شهرين تسبيق، وال garantie الماء والضو. المهم هادشي اللي كاين الاخوان. الناس اللي كيبحثوا باغيين يشريو شقه يكون متوفر فيها الشروط ديال الدعم ديال 7 مليون، عندي لكم شقق البيع بمدينة الدار البيضاء في تجزئه الابرار قرب الحي الصناعي ديال التشارك، كيتوفر فيهم الشروط ديال الدعم ديال 7 المليون. وعندي لكم واحد الشقة تما هاوته في الطابق الثاني دايرة 41 مليون، كتحيد 7 الدعم بحال انت كتخلص غير 34 مليون. هذه في الابرار، فصالتها واعرة، المساحة كبيرة. اللي بغى الفيديو ديال هاد الشقة يتواصل معايا في واتساب، ارسل ليه الفيديو ديال هاد الشقة اللي الثمن ديالها هاوته في الابرار. عندي شقق اخرين في الابرار باقيين جداد ولكن ما فيهمش الدعم. بالنسبة للناس اللي باغيين يشريو في الابرار وما عندهمش الحق يستافدوا من الدعم، راه عندي لكم شقق تما. عندي جوج شقق في الطابق الاول اللي بقاو عندي، ما فيهم لا دعم لا والو، باقيين جداد، فيهم 70 متر في الوحده. الثمن ديال كل وحده 46 مليون، 46 مليون. كاينه الفصاله المربعه والطويله. عندي شقق عاوتاني تما في مانوس حدا الابرار، كاين الطابق الاول، الطابق الثاني، الثالث، الرابع، كاين المصعد في الموبل، والثمن ابتداء من 42 مليون. كنجيب لكم الهوته، اللي مهتم يتواصل معايا عن طريق الواتساب.